كيفاش غادي نتغلب على الخوف؟ شنو هي احسن طريقه باش ما نفشلش؟ في هذا الفيديو غادي نهضر على الخوف من الفشل او لا بور دو ليشيك. بصفه عامه الخوف هي واحد الغريزه فينا اللي كتحمينا من مخاطر الحياه. هذا الخوف كيبدا كيديفلوبا من الصغر، من نهار فاش كنتزادو. الخوف احيانا كيجي سواء من شي حاجه كان ايماجينيوها، شي حاجه عشناها، ولا شي حاجه شفناها. الدري صغير اول نهار كيشوف الظل ديالو تابعو كيبدا كيبكي حيت ما عمرو عرف شنو داكشي تابعو. اون فوا كنشرحوا له كيولف كيعرف بان هذاك راه عادي. الخوف داير بحال واحد العضله، كل ما كانت قويه كل ما كتهز الثقل بزاف. كاين اللي كيخاف يهضر مع بنادم ما كيعرفوش، وكاين اللي كيهضر ما عنده حتى شي مشكل، ماشي حيت هو بطل ولكن حتى هو كان ديجا كيخاف يهضر مع الناس، ولكن تجاوز داك المرحله. بحال الا قلتي عندنا واحد الخزان ديال الخوف، واي حاجه ما كايناش في داك الخزان لو كور ديالنا كيصيفط واحد لي سينيو للدماغ كيقول له ديكلونشي لنا الخوف، لان راه هادشي ما كنعرفوش نتعاملوا معاه. فاش انت كتقول لا نديرها وكتحدى ديك المرحله وكتنجح ولا كتفشل، كتوصل لواحد لا ساتيسفاكسيون بانك درتيها وعرفتي فين داك الطريق كتوصل، وبالتالي كتجي داك الخزان وما كتبقاش تعاود تخاف منه. تخيل معايا دابا عندك دي زيدي واعرين وبغيتي ديرهم ولكن خايف، لو ريزولطا شنو هو تبقى ستاتيك ما غاديش ديرهم، وغادي ديما تبقى سومي لداك لابور ديالك. حاول تبدل قانون اللعبه وقول لا خصني نبدا نزعم، لان الا خسرتي غادي تربح جوج ديال الحاجات: اكسبيريونس علماتك وما بقيتيش كتخاف من داك الحاجه. على عكس الا ما زعمتيش داك الحلم ديالك عمره غادي يتحقق. اغلبيه ديال الناس اللي في لونطوراج ديالنا ولا في العالم كامل اللي ناجحين كيكونوا جريئين، دي كوراجو، وعاشوا ملايين ديال لي زيشيك. حيت راه كلشي كيخاف، هي كاين واحد كيزعم وواحد ما كيبغيش يخرج من ديك لا زون دو كونفور ديالو. والا لاحظتوا فاش كتبغيو ديروا شي حاجه عاجباكم ومهمه كتحسوا بالخوف. مثلا كتقلب على خدمه وعندك لو شوا ما بين جوج ديال لي زوفر، وحده فيها بلوس دو ريسبونسابيلتي وفيها حوايج مهمين وباغي تتعلمهم، وحده اخرى داكشي تاقن ومزيان. اوتوماتيكمون غادي تخاف من الاولى لان هي اللي فيها تشالنج كبير وعاجبك اكثر. دونك الخوف ايغال اوبورتونيتي. بحال عاوتاني مثلا الا كنتي جالس وشتي جوج ديال البنات تو فا ستريسي بلوس تهضر مع وحده عاجباك كي وحده ما عاجباكش. دونك اشاك فوا تحس بالخوف قول لا هادي سي اون اوبورتونيتي اللي خصني نستغلها. لو بروبليم ديال هاد الخوف هو ديما كنربطوه بواحد لو بروبليم. ديما فاش كنكونوا خايفين كنبقاو كنستريساو وكنبقاو كنقولوا ناري علاش كنستريسي، ناري كيفاش نحيد هاد لو ستريس، ناري كتبقى كتكريي واحد لو بروبليم الوغ كو ما كاين حتى شي مشكل، ما كاين واحد لانكونفور وخاصك تحاول تادابطا مع ديك لانكونفور اللي راك فيه انت. بيرسونيلمون كنت خدام في واحد البوست اللي مرتاح فيه ترونكيل، وفي الخدمه اقترحوا عليا واحد البوست فيه مسؤوليه كبيره وقالوا لي واش تخدم فيه ولا مازال ما قادر على هذا النيفو. بقيت كنقول ناري والا زقلتو والا ما عرفت شنو غادي ندير، وليت كنكري دي بروبليم في راسي. ومشيت كنسول واحد الماناجر وقلت له دابا هذا البوست واش ناخذو ولا نتسنى حتى يكون عندي اكسبيريونس اكثر. هو يقول لي واحد الجواب خلاني هي كنشوف، قال لي شي دابا انا يعطوني بوست بي دي جي ديال جوجل ناخذو، لان لو بيغ ديكا شنو هو غادي تفشل، وين فوا غادي تفشل غادي تتعلم بزاف د الحوايج. وفاش كتزعم وكتغلب على ديك لابور كتلاحظ بانك انت قادر دير شي حوايج اللي اصلا انت ما كنتيش كتفكر تقدر ديرهم. وديما هادوك اللي يكونوا كيتحداو الخوف ما كيندموش، بالعكس كيقولوا تعلمت وكيكونوا ناجحين اغلبيه الاوقات. الوغ كو هذاك اللي جالس في لا زون دو كونفور ديالو ابخي كيندم كيقول لك ونصاب كان هي درت هذيك. دونك اشاك فوا تحس بالخوف فاش تبغي دير شي حاجه عارف هي اللي خاصك دير، حيت سي اون اوبورتونيتي اللي كتحلك بزاف ديال البيبان. وما ديهاش في الناس شنو يقولوا عليك الا فشلتي، حيت اغلبيه ديال الاحيان ما كنديروش الحاجه باش ما يضحكوش علينا الناس. وكي ديما غنسالي بواحد لا فراز اللي كتريزومي هادشي كامل: il n'y a qu'une chose qui puisse rendre un rêve impossible, c'est la peur d'échouer. يلا بون ديبي ديشيك هادي من عندي.